السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي أخواتي، نلتقي اليوم في فيديو جديد. فيديو اليوم يتعلق بموضوع فيزا كندا. سوف نحاول في هذا الفيديو إن شاء الله شرح طريقة طلب فيزا كندا أونلاين. دونك قبل ما نبدو هذا الفيديو ما تنسوش دعم هذه القناة بالضغط على زر الاشتراك، وما تنسوش تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. كما أعلمكم بأنني قد وضعت قناة جديدة على اليوتيوب، اسم هذه القناة فيزا انفو. سوف أضع فيها كل ما يتعلق بالفيزا. سوف أترك لكم رابط هذه القناة في خانة الوصف تحت الفيديو. الرجاء الدخول في هذا الرابط، الاشتراك في هذه القناة، وتفعيل خاصية الجرس. إذا نعود إلى موضوع اليوم، وهو كيفية طلب فيزا كندا en ligne. Donc pour demander un visa Canada, vous avez deux possibilités. La première possibilité وهي demande visa en ligne. هذه الطريقة سوف نقوم بشرحها بالتفصيل الممل إن شاء الله في هذا الفيديو. Donc تدخل في le site الخاص بهم، le site du gouvernement canadien، تكريي un compte ودير une demande en ligne. ترسل le dossier nécessaire en fonction du type de visa demandé، على حسب النوع تاع الفيزا اللي قمت باختيارها. ترسل le dossier en ligne sous forme d'un PDF ولا JPG. Après une période de temps, après l'analyse de votre demande، كي يقومون بدراسة la demande تاعك، يرسلوك une lettre. هذه la lettre تروح بها في le centre de réception de demande de visa، le CRDV. هنا على حسب البلد الذي تقيم به. مثلا عندنا هنا في الجزائر لو CRDV الخاص بفيزا كندا هو لو سونتر دو VFS جلوبال. هذا هو الموقع VFS جلوبال، هذا هو لو CRDV الخاص بفيزا كندا في الجزائر. دونك تروح لهذا لو سونتر اللي هو CRDV الخاص بالبلد الذي تقيم به، تروح pour prendre les données biométriques تاعك، باش يدو لي زامبلانت ويدو لا فوتو بيومتريك تاعك. لا دوزيام بوسيبيليتي وهي دوموند سور بابي. في هذه الحالة كسائر لي دوموند دو فيزا شنغن، معناه تروح لو سونتر CRDV الخاص ببلدك، كما قلت لكم لو سونتر CRDV الخاص بفيزا كندا في الجزائر وهو لو سونتر VFS جلوبال. تروح في لو سونتر VFS جلوبال وديبوزي لو دوسي تاعك دو فيزا كندا كومبلي. دونك هذه هي لي دو بوسيبيليتي دو دوموندي ان فيزا كندا. ان شاء الله نعود الى شرح الطريقه الاولى، وهي دوموند فيزا كندا اون لين بالتفصيل الممل. اذا اول شيء تقوم به وهو الدخول في لو سيت دو غوفرنمون دو كندا. تكري ان كونت في هذا لو سيت. لو سيت وهو sic.gc.ca. تدخل في هذا لو سيت، تظهر لكم هذه الواجهة. بالمناسبة سوف أضع كل الروابط المتعلقة بهذا الفيديو في المدونة الخاصة بي. سوف تجدون رابط هذه المدونة تحت الفيديو في خانة الوصف. إذا تختار اللغة، نختار اللغة على سبيل المثال اللغة الفرنسية. إذا هذا هو لو سيت اوفيسيال دو غوفرنمون دو كندا. الواجهة تاع لو سيت كما تلاحظون هذه هي الواجهة. هنا بور كريي ان كونت تضغط على هذه الأيقونة ما دوموند. هنا تزيد تضغط على اوفرير ان سيسيون كريي ان كونت. هنا تخير هذا الاختيار poursuivez vers la clé GC. هنا إذا كان عندك ديجا ان كونت تدخل لو نون ديوتيليزاتور لو مود باس. هنا بور لا بروميير فوا حابين نكريو ان كونت، تضغط على هذه الأيقونة انريجستري. هنا يعطيك لي موداليتي لي كونديسيون دوتيليزاسيون. تضغط على بعدما تقرا هادو لي موداليتي لي كونديسيون دوتيليزاسيون، تضغط على أيقونة اكسبت.
فوالا تخيل ان نون ديوتيليزاتور. على سبيل المثال حنا نختاروا حمو مثلا عماد، على سبيل المثال حمو عماد، ثم تضغط على كونتينيو. هنا دير ان مود باس، مثلا ناخذ ان مود باس ثم تضغط على كونتينيو. اذا تظهر لكم هذه لاباج كما راكم تشوفوا. الحاجه الاولى تدي une question de récupération. على سبيل المثال quel était le nom de famille de mon meilleur ami d'enfance، تدي اسم مثلا محمد. تخيل هنا une personne mémorale، على سبيل المثال ناخذ حنا le nom عماد. Mon indice au sujet de ma personne mémorale عماد هذا c'est un ami pour moi، دير ami par exemple. هنا تخير لا دات ميمورال، على سبيل المثال ندي لا دات نيسونس تاعي 1922 janvier par exemple. وهنا تكتب mon indice au sujet de ma date mémorale. مثلا تكتب date de naissance، مثلا date de naissance. ثم تضغط على continuer. فوالا هنا راه يكتب لك enregistrer pour une clé complétée. هنا دير تضغط على continuer. تظهر لكم اون باج كيما هذه كيما راكم تشوفوا. تهبطوا لتحت وديروا جاكسبت. اذا ظهر لكم اون باج كيما هذه بور كريي فوتر كونت. هنا تعمر لو برينو تاعك، تعمر لو نون، تعمر لادريس ايميل، وهنا تقوم باختيار اللغه اللي حاب تتواصل معهم، مثلا اللغه الفرنسيه او اللغه الانجليزيه، ثم تضغط على كونتينيو. اذا كي تعمر المعلومات الخاصه بك، الاسم واللقب واللغه اللي حاب تتواصل معهم، تظهر لكم اون باج كيما راكم تشوفوا هنا. هنا يدوموندي منك باش تخير 4 اسئله مع 4 اجوبه. هنا في حاله نسيان لو مود باس تاعك سوف يطرحون لك احد من هذه الاسئله الاربعه. اذا مثلا تخير مثلا كيسيون سيكوريتي، مثلا نديرو مثلا فوتخ نون، دير صوالح اللي تحصيهم فوتخ نون. مثلا هنا نكتبو مثلا محمد. هنا نديرو مثلا كولير بريفيري باغ اكزومبل، كولير بريفيري مثلا. نديرو مثلا بلون. هنا تخيل troisième كيسيون مثلا date de naissance، مثلا دير مثلا هنا la date de naissance le premier le deux premier. وهنا تخيل كاتريام كيسيون على سبيل المثال فوتخ امي. فوالا هذه الاسئله يجب ان تضع الاسئله واجوبه وتحصي على هذه الاسئله والاجوبه، لانه عندما تدخل في الكونت تاعك غادي يبوزو لك اون كيسيون من هادو لي 4 كيسيون، ثم تضغط على كونتينيو. دونك كما راكم تشوفوا راكم قمتم بفتح كونت في لو سونتر دو غوفرنمون كندا. هنا لو نون تاعكم كما تشوفوا، مثلا لو نون تاعي حمو عماد، هذا هو لو كونت تاعكم. دونك كي تكريي ان كونت في لو سيت دو غوفرنمون دو كندا، ليك تاجوتي اون دوموند اون لين. تهبط لتحت
وتروح تضغط على présenter une demande pour venir au Canada. تنزل إلى الأسفل وهنا تضغط على الاختيار الأول فيزا دو فيزيتور بيرمي d'études et ou permis de travail. دونك تظهر لك هذه الواجهة تقوم بملء معلومات بسيطة. الحاجة الأولى هنا تخير لو موتيف اللي خلاك باش تروح لكندا، هنا تخير فيزيتي. لا دوزيام كيسيون هنا المدة التي سوف تقضيها في كندا، تخير temporairement moins de 6 mois، أقل من 6 أشهر. هنا تخير الباسبور تاعك، البلاد اللي مدت لك لو باسبور. هنا ناخذ مثلا نحنا الجزائر، حوسوا على الجزائر. فوالا. هنا تخير البلد اللي راك مقيم فيه، لا ريزيدونس تاعك. تخير الجزائر على سبيل المثال. هنا يقول لك اسكو عندك ان ممبر دو فوتر فامي في كندا، نختار نديرو نو. وهنا تخير لا دات نيسونس تاعك، تبدا بالشهر، مثلا ندو 1982. لو موا ندو مثلا جونفي، اي لا جورني نديرو لو جور نديرو لو برومي، ثم نضغط على سويفون. فوالا تظهر لكم هذه الواجهه كما راكم تشوفوا. هنا يقول لك avez-vous vécu au Canada comme résident permanent، نكتبوا نو، ثم نضغط على سويفون. هنا يقول لك بلي اسكو راك ريزيدي ديجا من قبل في لي زيتازوني، دير نو ثاني وتضغط على سويفون. هنا يقول لك فوتر ايطا سيفيل، دير مثلا ماغي ولا سيليباتير، مثلا ندو ماغيي. وهنا يقول لك البلد اللي راك رايح له في كندا، معناه لا فيل اللي راك رايح لها في كندا. ندو مثلا كيبيك، ثم نضغط على سويفون. تظهر لكم واجهه كما راكم تشوفوا، يقول لكم بلي هنا فوتر ريزولتا فيزا دو فيزيتور موان دو 6 mois. تضغط على كونتينيي. هنا يقول لك quelle est le principal raison de votre visite، تخير tourisme، ثم تضغط على سويفون. تواصل في الإجابة على الأسئلة. هنا يقول لك اسكو عندك ان امبلوا في البلاد تاعك، دير وي. اسكو عندك اونتربريز، مثلا نكتبو نو. هنا يقول لك اسكو كاين شخص يقوم بلاد فينونسيير تاعك، هنا دير مثلا نو. وهنا يقول لك اسكو فواياجيت دون لي 10 ans باسي، نكتبو مثلا نو، ثم نضغط على سويفون. هنا يقول لك accompagnez-vous un membre de votre famille qui a un statut au Canada، هنا تكتب ديرو نو، ثم نضغط على سويفون. هنا يقول لك اسكو vous avez déjà commis une infraction criminelle، دير بيان سور دير نو، ثم تضغط على سويفون. هنا نفس الشيء دير نو، ثم تضغط على سويفون. يقول لك voulez-vous présenter une demande pour un membre de votre famille، أنا بالنسبة لي نكتب نو، ثم أضغط على سويفون. هنا يقول لك donnez-vous l'accès à votre demande à quelqu'un، هنا تخيروا الاختيار الثالث، ديروا oui je souhaite à la fois désigner un représentant et autoriser l'IRCC à communiquer les renseignements qui figurent sur ma demande à une personne. معناه لا باش من بعد انت تحط لو باسبور تاعك في لو سونتر VFS جلوبال، ثم تضغط على سويفون. هنا يقول لك votre représentant vous a-t-il remis une lettre de présentation، هنا تكتب مثلا ندير وي، ثم تضغط على سويفون. هنا يقول لك اسكو في لي 10 années اللي فاتوا درت ديجا لي زومبرانت ديجيتال،
هنا تكتب نو وثم تضغط على سويفون. فوالا هنا يقول لك دي فخي سون اسوسيي ا فوتر دوموند لي بييغا فو ou vous êtes dispensé de les payer. هنا تكتب oui je paierai les frais de ma demande ثم تضغط على suivant. هنا يقول لك pouvez-vous faire une copie numérisée de vos documents. bien sûr dire oui ثم تضغط على suivant. هنا يطلب منك اسكو عندك فيزا كارت ولا ماستر كارت باش تخلص لي فري دو فيزا. كاين معلومه الاشخاص اللي يديروا دوموند دو فيزا اون لين اللي كيكون عندهم اون كارت في سوا فيزا كارت ولا ماستر كارت باش ينجموا يخلصوا لي فري اون لين. اللي ما عندهش اون كارت فيزا كارت ولا ماستر كارت هنا يروح يدير لا دوزيام بوسيبيليتي اللي حكيت عليها في الديبي تاع الفيديو، يدير دوموند دو فيزا سور بابي. دونك هنا نديرو وي عندي فيزا كارت نضغطوا على سويفون. دونك كي تعمر كاع المعلومات تاوعك تظهر لكم هذه لاباج كيما راكم تشوفوا فيها كل المعلومات اللي قمت بملئها. هنا النوع تاع الفيزا فيزيتي، هنا لا دوري موان دو 6 موا، الباسبور تاعك الجزائر، كل المعلومات التي قمت بملئها. تنجم تغير المعلومات بالضغط على هذه الايقونه. هنا كل المعلومات اللي قمت بملئها. تذهب الى اخر الصفحه وتضغط على كونتينيو. اذا المرحله ما قبل الاخيره تظهر لكم باج كما راكم تشوفوا هنا. هنا يعطيك مثلا لو تيب دو دوكيمون اللي غادي ترسله يكون سو فورم بي دي اف ولا سو فورم جي بي جي ولا سو فورم دوك، ويعطيك لي كاركتيرستيك تاع لو فيشي كي دير باش ترسله. دونك تنجم تقرا كل هذه المعلومات باش ما نطولش في الفيديو. نخليك تقرا انت المعلومات وحدك. تروح تضغط على كونتينيو. دونك في الاخير تظهر لكم هذه لاباج كما راكم تشوفوا. هذا هو الشكل تاع لاباج فينال. هنا يعطيك لا بوسيبيليتي باش ترسل لو دوسي تاعك اون لين. باغ اكزومبل هنا لو فورميلير دو دوموند دو فيزا كندا. غادي ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله يشرح كيفيه ملء هذا لو فورميلير دو دوموند وكي دير باش تحل هذا لو فورميلير. الشكل تاع لو فورميلير كما راكم تشوفوا هذا هو الشكل تاعه. ان شاء الله ندير لكم فيديو نشرح لكم كيفيه فتح هذا الملف وكيفيه ملء المعلومات في هذا لو فورميلير. دونك تنجم تاني ترسل لو غاست دو دوكيمون نيسيسير. باغ اكزومبل هنا لو باسبور تاعك تسكاني لي باسبور وترسله هنا فيشي. كاينه حاجه واحده اللي دير ايطاب بار ايطاب، ما تنجمش تروح دير دوزيام ايطاب وتخلي لا بروميير ايطاب، معناها تبدا الاول ومن بعد تروح ليطاب نيميرو 2 ومن بعد ليطاب نيميرو 3 وهنا تكمل باغ اكزومبل هنا لي فوتو تاوعك، هنا باغ اكزومبل لانفورماسيون سور لا فامي، باغ اكزومبل فيش فاميليال ولا فيش انديفيديال اذا كنت سيليباتير. تعمر كاع هادو لي فيشي ترسلهم ومن بعد تخلص هنا لي فري دو فيزا. هنا لي فري دو فيزا كيما راكم تشوفوا 185 دولار امريكي. دونك كي تكملوا كاع تعمروا كاع هادو اللي في ترسلوا كاع هذا لو دوسي اون لين يرسلكم من بعد اون ليتر بلي لا دوموند تاعكم صايي راهم داروا ليتود تاعها، ويرسلوا لك واحد الورقه تروح بها في لو سونتر في اف اس باش دير لي دوني بيوميتريك تاوعك. تاخذ لي دوني بيوميتريك تاوعك بعد ما تخلص لي فري دو سيرفيس في الفي اف اس جلوبال كما قلت لكم، ويدوا لو باسبور تاعك يرسلوه. وان شاء الله بهذه الطريقه نكونوا قد انهينا فيديو اليوم الذي يتحدث على كيفيه طلب فيزا كندا اونلاين. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناه وما تنسوش الضغط على زر الاشتراك وشكرا.